السلام عليكم، أهلا بكم في قناتي هبة من الألف للياء. لو نفسك في حاجة حلوة ومش عارفة تعملي ايه، تعالي بقى أقولك نعمل شوية فطير كده بالسكر خطيرة، بشوية دقيق وشوية مية يطلعوا معانا أحلى حاجة حلوة. مقادير بسيطة وطريقة برضو فرد بسيطة مع كوباية شاي، حاجة كده خطيرة. يلا نسمي الله ونشوف مقاديرنا ايه. أول حاجة هنجيب بولة وهنستعمل كوبايتين من الدقيق، لو حابة تضعفي الكمية ضعفيها. حطيت عليهم رشة من الملح وحطيت كمان كيس من الفانيليا عشان تبقى فطيرنا ريحته حلوة، وكمان حطيت معلقة من السكر البودر. انا نخلت السكر عشان كان فيه تكتلات معايا. هقلب كده كل المقادير بتاعتي مع بعض، وهنجيب شوية مية يعني من كوباية لكوباية الا ربع. احط انزل بالمية شوية بشوية وهقلب كده واعجن بايدي لحد ما العجينة تلم معايا، تبقى عجينة طرية وما بتلزقش في ايديكي. طبعا انا سرعت الفيديو، العجن بيبقى لمدة 5 دقايق لحد كده ما البولة تبقى نظيفة وايدي تنضف من العجين، وبكده يكون عجننا عجينتنا. على طول كده هجيب طبق جنبي فيه دهنة خفيفة من الزيت، وهكور العجينة بتاعتي الكور صغيرة بالشكل ده. لو حابة تعمليهم فطرتين كبار ممكن تقسم العجينة لاتنين وتفرديها مرة واحدة، انا بس حبيت اعملها معاكم كور صغيرة بالشكل ده عشان عندي اطفال. بعد ما قطعت معايا العجينة بالشكل ده هسيبهم يريحوا، هي ما فيهاش خميرة، مش هتخمر ولا حاجة، بس تريح لمدة 5 دقايق. بعدين هجيب الفطير بتاعي الكور بتاعتي وهفردها كده بايديا بدهنة زيت خفيفة بدون اي نشابة ولا اي حاجة، بايديا كده وادهن ايديا بدهنة زيت، يا اما ندهن سمنة يا اما ندهن زبدة، او ممكن زيت وسمنة. انا كان عندي زبدة سيحتها على النار، فردت كده بالشكل الدائري وحطيت معلقة واحدة بس من الزبدة في النص وطبقت بالشكل ده، وهركن كده على جنب لحد ما افرد كل الفطير بالشكل ده. نفرد كده على شكل مدور وبتتفرد بسهولة طبعا عشان ايدي فيها دهنة زيت خفيفة، ونحط معلقة من الزبدة وطبق كده ايه على شكل مربعات. نيجي بقى للتسوية على الطاسة على النار يكون ما بيلزقش فيها الطعام. هحط معلقة واحدة من الزيت وانزل بقى اخلي الطاسة تسخن واخلي النار على الوسط، واغطيها بتاخد دقيقة واحدة من الناحية دي واقلبها على طول الناحية التانية. بس انا حطيت لها دهنة معلقة زبدة كده من فوق عشان خاطر تاخد اللون الذهبي الجميل. يدوب دقيقة من الناحية دي ودقيقة الناحية التانية، بتنفخ معايا وبتبقى مورقة من جوه وخطيرة. شايفين شكلها جميل ازاي وهو اللون الحلو ده. لو حابة اللون بزيادة خليها كمان شوية. بتاخد دقيقة من هنا ومن هنا وهطلعها على طول، بس انا بحب اغطيها عشان بتستوي معايا من جوه. دي طريقة التسوية بتاعتها سهلة وبسيطة، حلو تعمليه في 10 دقايق. وانا هخلص كل الكمية بالشكل ده بس. واول ما يطلع معايا الفطير على طول كده بسكر بودر وارشه عليه، ممكن كمان تحطي عسل نحل زي ما تحبي، ممكن كمان لو ما عندكيش عسل ممكن تستعملي شربات تجيل. وبكده يكون عملنا احلى فطير بالسكر، هتجربوه ان شاء الله يعجبكم. كمان ممكن الفطير اول ما يطلع سخن معاكي تحطي عليه كوباية من اللبن، يطلع معاكي كمان طري وخطير. وبكده فيديو النهاردة يكون خلص، أتمنى يكون عجبكم وتجربوه. أشوفكم على خير.